بعد بقى ما الطماطم بتاعتنا اهي، بعد ما البصلايه قصدي اتدبلت مع التوم بقى وهرسة الشطه، هنحط الطماطم اللي احنا مخزنينها كده، هنسيبها بقى تغلي كده، وهنحط عليها شويه ملح وفلفل، شويه فلفل وشويه ملح اهو، ما نكترش علشان الهريسه فيها ملح. نسيبهم بقى تستوي كده وتتسبك كده على مهلها، وبعد كده نحط الفاصوليا بعدين. هنا بقى بعد ما غلت اهي واتسبكت، هنجيب بقى الفاصوليا البيضه بتاعتنا بعد ما خدناها سلقه كده، هنحطها بس كده هي غلوه واحده ماشي، وهنضيف لها بقى الكزبره الخضراء. الكزبره دي هي اهي اللي احنا مخزنينها، نضيف شويه كده، شوف خضرة ازاي وجميله. الطريقه بتاعتها برضه على القناه، نحطها كده وتاخد غلوه بس هي كده اخدت غلوه اهي، يعتبر الفاصوليا البيضه خلصت. بس عايزه تحط عليها لحمه، عايزه تحطها في طاجن تدخليها الفرن تاخد برضو لون كده يبقى جميله قوي. بس والف هنا.